السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة معانا مفاجأة بإذن الله رب العالمين. رسالتنا النهاردة تتوجه بآية قرآنية بصوت الشيخ منصور من اليمن حفظه الله تعالى. أسأل الله أن يحفظه، أسأل الله أن يبارك فيه، أسأل الله أن يكرمه، أسأل الله عز وجل أن يعزه. يا جماعة أنا موضوعنا النهاردة لو أنت بينك وبين ربنا سبحانه وتعالى ذنب بتعمله، الرسالة ديت النهاردة هتتقلك بآية قرآنية بصوت الشيخ منصور حفظه الله تعالى، فليتفضل. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. دي رسالة النهاردة يا جماعة لكل واحد بيعمل ذنب أو أسرف على نفسه بالذنوب والمعاصي والسيئات. مهما عمل باب التوبة لك مفتوح من رب العالمين، فبادر وسارع، واحنا داخلين على شهر رمضان المبارك. أفيقوا يرحمكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.